عليكم كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. في لي دو فيديو اللي شفنا قبل شفنا لا سيبوردوني سيركونستانسيال ديال لا كونسيسيون اي لوبوزيسيون، وشفنا ديال لا كوز. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله في هذا لا فيديو لا سيبوردوني سيركونستانسيال دو كونسيكونس، يعني ديال النتيجه. يعني غادي نشوفوا في هذا غادي نحاولوا نكملوا ان شاء الله في هذا لا سيبوردوني سيركونستانسيال. من بعد غادي يبقى لنا غير لو بيت. هادشي بالنسبه لصحاب الكاتريام اني ديال الكوليج، يعني اللي كيقرا في التاسعه ان شاء الله. من بعد غادي ندوزو للدروس الاخرين. مزيان، يعني كما العاده غادي نعطيو واحد لا ديفينيسيون شنو هي لا سيبوردوني سيركونستانسيال دو كونسيكونس. يعني هي ممكن نقولوا سيبوردوني لا سيبوردوني سيركونستانسيال دو كونسيكونس ها هي، ولا ممكن نقولوا سيبوردوني كونسيكوتيف، راه بحال بحال. يعني il indique حتى هي شنو il indique quoi؟ il indique لو ريزولتا ولا لا كونسيكونس ديال واحد ليطا او دون اكسيون، يعني كتعطينا النتيجه. سيلسي est introduite حتى هي كيكون فيها واحد لا كونجونكسيون دو سيبوردوناسيون اللي غادي نشوفو. سيلسي est introduite par une conjonction de subordination. اشنو هما هاد لي كونجونكسيون؟ كاينين عندنا لي لوكيسيون دو كونجونكسيون. اشنو هما هاد لي لوكيسيون؟ كاينه سي بيان كو، دو فاسون كو، دو سورت كو، او بوين كو، اتيل بوين كو. وكاين عندنا واحد لو سيستيم كوريلاتيف اللي هو واحد النظام ديال الربط، يعني كنربطو به. مثلا كنقولوا كنحطو سي، عاد كنحطو شي حاجه مثلا فاتيكي مثلا، يعني غادي نحطو واحد الكلمه عاد كنقولوا كو. ثاني هنا تيلمون كتكون شي حاجه هنا عاد كو. طون كو، اتيل بوين كو، اسي بور كو، ترو بور كو، سوفيزامون بور كو. يعني من بعد غادي نشوفوا هادو باش نفهموا ان شاء الله. ومن بعد راه غادي نعطيكم دي زيكزيرسيس ان شاء الله في هادشي، في لا سيبوردوني سيركونستانسيال ديال لو كونسيكونس ولا كوز و لو بيت ولا كونسيسيون اي لوبوزيسيون. غادي نعطيكم يعني فيديو غادي يكون خاص غير بالتمارين ان شاء الله، يعني غير بلي زيكزيرسيس، ما غاديش يكون فيه الدرس. واكيد نتوما غادي تبقاو ترجعوا للدرس، وهذا الشيء اللي بغاه بي دي اف راه غادي نصيفطو لكم ان شاء الله. غادي تبقاو ترجعوا للدرس باش تقدروا تجاوبوا على داك ليكزيرسيس ان شاء الله، حيت خصنا نافونسيو ضروري، ما بقى والو الامتحان ان شاء الله. اللهم يسير. مزيان، ملي شفنا هاد لي كونجونكسيون دو سيبورديناسيون وشفنا لا ديفينيسيون، يعني ضروري غادي نشوفوا لي مود اللي كيكونوا فاش في لا كونسيكونس. لي مود اللي كيكونوا غادي نشوفوهم. سون مود دو فونكسيونمون اي لانديكاتيف. كيكون هاد لانديكاتيف، هاد لانديكاتيف هذا راه سي تا مود. راه شحال من واحد سولني قال لي ما فهمتش شنو هو هاد لانديكاتيف. لانديكاتيف راه هو لو بريزون دو لانديكاتيف، هو لو فيتور، هو لامبارفي، هو لو باسي كومبوزي هو. ولكن كاينين لي مود الاخرين. يعني هذا لانديكاتيف امتى كنستعملوا هاد لانديكاتيف؟ كون لا كونسيكونس اي بريزونتي كوم effectivement réalisé. يعني فاش كتكون عندنا يعني شي حاجه اللي فعليه، يعني غادي توقع فعليه، يعني واقعيه، كتكون كنستعملوا لانديكاتيف. هادشي راه شرحته في لا فيديو اللي قبل. on retrouve également le conditionnel. ها واحد لو مود اخر، لو كونديسيونيل. نورمالمون خصني ندير لكم هادو بالوان اخرين باش يبانوا لانديكاتيف، لو كونديسيونيل et le subjonctif. ما علينا. on retrouve également le conditionnel si on le présente. امتى؟ si on le présente comme hypothétique. يعني فاش كنبغيو نطرحوا واحد الفرضيه اشنو كنستعملوا لو كونديسيونيل. ها هو يا اما لو كونديسيونيل باسي ولا لو كونديسيونيل بريزون. يعني فاش كتكون عندنا فرضيه كيكون لو كونديسيونيل. مزيان، دابا غادي ندوزو لو سيبجونكتيف. لو سيبجونكتيف امتى كيكون؟ حيت شرحناه ديجا، قلنا كي اكسبريمي لنا واحد لو دوت ولا واحد لانسيرتيتود ولا لو ديزير ولا اتسيتيرا. قلنا كون لا كونسيكونس اي انفيزاجي مي نون اتانت. يعني فاش كتكون عندنا قلنا انفيزاجي ديجا شرحناها ولا بريفي، ولكن مازال ما وصلنا للنتيجه نون اتانت، ديك الساعه كنستعملوا لو سيبجونكتيف. وسيرتو الا كانوا هاد لي كونجونكسيون، سيرتو ابري اشنو هما هاد لي كونجونكسيون؟ الا كانت بور كو، الا عندنا سون كو. مزيان الاخوان، الا ما فهمش شي واحد شي حاجه يعاود يقرا هادشي راه ساهل، ولا يعاود لا فيديو راه غادي يفهم ان شاء الله. اي كون امتى تاني كنستعملوا لو سيبجونكتيف؟ فاش كتكون عندنا لا فورم انتيروغاتيف او نيجاتيف. كيفاش؟ اي كون لا برينسيبال اي على فورم انتيروغاتيف ولا نيجاتيف. غادي نشوفوا لي زيكزامبل ان شاء الله. مزيان، دابا غادي ندوزو لي زيكزامبل. ليكزامبل باش نشوفوا واش فاهمين ولا لا، وغادي نشرحوا هذه ديال لا برينسيبال. هاد لا برينسيبال باش تفهموها شنو هي. مزيان، ليكزامبل الاول عندنا il est tombé si bien qu'il s'est fracturé
لا جومب ولا كاسي، ممكن نقولوا فراكتوري ولا كاسي لا جومب. مزيان. عندنا هذه لا بروبوزيسيون الاولى، هذه هي لا برينسيبال، هذه هي اللي كتكون لا بروبوزيسيون برينسيبال ولا لا برينسيبال، حيت هذه يعني الحدث اللي كيوقع في هذه اوتوماتيكمون غادي يعطينا واحد النتيجه في لا بروبوزيسيون الثانيه. داكشي اللي كنقصدو بلا كونسيكونس، يعني الي طومبي سي بيان كيل سي فراكتوري لا جومب. هي عندنا هنا واحد لوكيسيون دو كونجونكسيون اللي هي سي بيان كو، هي درناها هنا. وعندنا هذه لا بروبوزيسيون الثانيه اللي هي فراكتوري لا جومب، يعني تهرس من الساق ديالو ولا الرجل ديالو. مزيان. يعني الا بغينا نعطي واحد لاناليز لهاد لا فراز هذه، غادي نقولوا لا بروبوزيسيون 2، ها هي لا بروبوزيسيون 2 ولا غادي نقولوا لا فراكتور لا جومب فراكتوري بحال ولا غادي نقولوا لا بروبوزيسيون 2 اي لو ريزولتا هي النتيجه ديال هاد لا بروبوزيسيون الاولى. ها انت غادي نقولوا لا بروبوزيسيون 2، ها هي لا بروبوزيسيون 2 اي لو ريزولتا اكسبريمي، اي لو ريزولتا لا غادي نقولوا اي لو ريزولتا دو لا شوت، يعني هاد حيت السقوط، حيت هنا الي طومبي يعني طاح، يعني غادي نقولوا لا بريبوزيسيون 2 اي لو ريزولتا de la chute et le résultat de la chute exprimé dans la principale ou là dans la première proposition. مزيان. يعني هنا نعاود la proposition 2 est le résultat de la chute exprimée dans la proposition numéro 1 ou là dans la principale. بمعنى هاد لا بروبوزيسيون الثانيه هي النتيجه ديال داك السقوط اللي وقع فاش، اللي وقع في لا برينسيبال، في الرئيسيه ولا في لا بروبوزيسيون الاولى. هادشي اللي كنقصدو بلا كونسيكونس. و بيان سور استعملنا هنا اشنا هو لو مود اللي استعملنا باش نرجعو نشوفوا واش هادشي اللي قلنا صحيح. اشنا هو كاين هنا سي فراكتوري، يعني سو فراكتوري. كاين عندنا هنا لو باسي كومبوزي دو لانديكاتيف، هو اللي استعملنا هو فراكتوري. لو فيرب فراكتوري عندي لا ديزينونس فيربال اللي هي او ار، يعني ديال البروميير جروب فراكتوري. وكاين هنا لوكسيليير اتر، اذا لو باسي كومبوزي دو لانديكاتيف. هادشي اللي قلنا هنا، يعني فاش طاح اوتوماتيكمون راه الا طحتي شي طيحانيت راه غادي تهرس ولا غادي تقصح، ولا هذيك هي النتيجه ديال الطيحه. مفهومه الاخوان؟ كنتمنى يكون هادشي واضح ان شاء الله. مزيان. غادي ندوزو ليكزومبل الثاني. Elle est tombée, غادي ناخدو نفس الجملة. Elle est tombée si bien qu'il se serait fracturé la jambe. مزيان. Elle est tombée si bien que احتفظنا بها هاد لو كيسيون دو كونجونكسيون. se serait fracturé la jambe. هنا اشنا هو لو مود؟ عندنا هنا se serait، هنا il s'est fracturé، هنا عندنا se serait تاني. ها هي النتيجة هي fracturé la jambe، يعني الفرضية ممكن يكون تهرس، يعني طاح ممكن يكون تهرس. هذه واحد الفرضية، ممكن تهرس ممكن لا، ماشي بحال هذه قلنا إلي طومبي سي بيان كيل سي فراكتوري، حيت هنا لو مود كيلعب لينا الدور. هنا راه استعملنا لو باسي كومبوزي دو لانديكاتيف، هنا استعملنا لو كونديسيونيل، هنا لو كونديسيونيل باسي اللي استعملنا، ماشي لو كونديسيونيل بريزون. هنا لو كونديسيونيل باسي، ها هو لو فيرب فراكتوري. وعندنا هنا سو سوري اللي هو اتر، لوكسيليير اتر. وقلنا il est tombé si bien qu'il se serait fracturé la jambe. مزيان. عندنا تاني دو بروبوزيسيون، يعني كاملين كيعطيونا النتيجه، كي اكسبريميو لنا لا كونسيكونس، ماشي لو بيت. قولوا الاخوان حيت غادي نجيو لو بيت حتى هو راه فيه بحال لا كونسيكونس تقريبا، ولكن غادي نشوفوا ديك الساعه فاش غادي ندوزو ليه ان شاء الله غادي نفهموه مزيان. مزيان. هنا بقى لينا هاد ليكزومبل الاخر. Cette maison est trop chère pour que nous puissions l'acheter. Cette maison est trop chère pour que nous puissions l'acheter. هنا عندنا هاد لو سيبوردوني دو كونجونكسيون اللي هو pour que. وقلنا امتى كتكون pour que ولا sans que؟ فاش كيكون عندنا لو سيبجونكتيف. هنا ها هو لو سيبجونكتيف فاش كيكون عندنا، قلنا سيرتو ابري pour que و سون كو، يعني كنقولوا واحد ما وصلناش ديك النتيجه، مازال ما وصلناها، نو اتانت، يعني مازال ما وصلناها. حتى هنا قال لك سيت ميزون اي ترو شير بور كو نو بويسيون لاشوتي. نو بويسيون هذا لو فيرب بوفوار، صرفناه
في لو سيبجونكتيف بريزون كنقولوا كو جو بويس كو تي بويس كيل بويس كو نو بويسيون. ها هي لا شوتي. عندنا هنا لا بروبوزيسيون الاولى هي الدار غاليه، هنا القدره ديال الشراء ديالنا، يعني مازال ما حققنا ديك النتيجه المرجوه اللي هي الشراء ديال المنزل، حيت قلنا في لو سيبجونكتيف كتكون لو ريزولطا ولا لا كونسيكونس كتكون انفيزاجي مي نون اتانت. هادشي اللي كاين الاخوان، وغادي ندوزو ان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نكملو سيبوردوني سيركونستانسيل ديال لو بيت. من بعد غادي يكون فيديو خاص بالتمارين ان شاء الله باش نزيدو نفهمو اكثر، وغندوزو للدروس الاخرين ان شاء الله باش نحاولوا نافونسيو شويه. ونتمنى منكم ان شاء الله تشتركوا في القناه وتفعلوا داك الجرس، وقت ما لحقت شي حاجه راه غادي توصلكم ان شاء الله. وبالتوفيق، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. اللهم يسر.